Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bonjour. J'espère que tout le monde va bien. نتمنى تكونوا بألف خير. ففي هذه الحصة نحاولوا نجاوبوا على الأنشطة ديال درس chapitre 5 les conducteurs ohmiques. نحاولوا نجاوبوا على هذه الأنشطة، شرحوا بعض المحاور ديالها باللغة العربية لكي يفهمنا الجميع، باسكو كاين البعض اللي عندهم مشكل الكومونيكاسيون في اللغة الفرنسية وبالتالي كيلقاو مشكل في انهم يتبعوا معنا، وهذا لمسناه في القسم اثناء الدروس. اذا اون ايتي اوبليجي دو ترادوير داكشي اللي كنشوفوه بارفوا الى اللغة العربية لكي يستفيد الجميع. Mais tout de même, on va garder donc les expressions ou les mots techniques scientifiques en français. Bien sûr, غادي نخليهم باللغة الفرنسية. انا طلبت من الأستاذ عمر باش توجدوا لي مانيوال ديالكم يكونوا حداكم وتتبعوا معايا لي كيستيون اي لي ريبونس. إذا نتمنوا تكونوا وجدتوا لي مانيوال ديالكم باش تمشيو معايا إيتاب باغ إيتاب، وسنبدأ على بركة الله الصفحة الأولى لا بروميير باج ديال لاكتيفيتي، وهي هنا كاين مشكل ديال البياج كما كتعرفوا، لأن كاين دي مانيوال كل واحد مطبوع في واحد السنة، فما نقدرش نعطيكم رقم لاباج لأن هادشي راه شفناه لمسناه في الدروس السابقة. يعني كتلقى كل واحد عنده باج مرقمة بشكل. إذا على كل نتوما راه عارفين لاباج ديال هاد لي زاكتيفيتي لأن طلبت منكم باش تخدموهم. غنبداو بلا بارتي ابليكاسيون. وهنا في هاد لا بارتي ابليكاسيون راه الفوق عاطينكم واحد لو ريزومي لا ميثود كومون نوتيليزي لي كود كولور بور ديتيرميني لا فالور دون ريزيستانس، يعني كيف نستعمل الحلقات الملونة لتحديد القيمة التقريبية، أقول القيمة التقريبية لقيمة الموصل الأومي. إلا بغينا نعرفو راه كما شفنا في الدرس، إلا بغينا نعرفو القيمة المضبوطة ديال مقاومة الموصل الأومي ماذا نستعمل؟ نستعمل جهاز الأومتر، l'appareil, le multimètre fonction ohmmètre. الطريقة كما قلت راه شفنا في الدرس كيف نحدد القيمة التقريبية لقيمة مقاومة موصل الأومي باعتماد على الحلقات الملونة، فنذكر بها بسرعة. فعندنا نعتمد على 3 حلقات. الأولى كتمثل لنا رقم، البروميير انو سي ان شيفر. الحلقة اللي من وراها الثانية حتى هي كتمثل لنا شيفر، دوزيام شيفر رقم. أما الحلقة الثالثة وهنا خصنا ننتبهوا، الحلقة الثالثة اللي ريبريزونت ان نومبر دو زيرو، عدد أصفار وليس رقم، كيف ما غادي نشوفوا في هاد الأنشطة. إذا باش نسهل عليكم المأمورية فجمعت النتائج هنا في واحد الجدول على شكل جدول. كما كتلاحظوا هنا عندنا الحالات الخمسة، البروميي كا، الدوزيام، تخوازيام، اسي دو سويت حتى لو سانكيام كا. وهنا عندنا لو بروميي شيفر اللون ديالو، الدوزيام شيفر، النومبر دو زيرو بالنسبة للحلقة الثالثة، وأخيرا لا فالور دو ريزيستونس. كنظن فهمتوا لو سيستيم لو برانسيب هنا. دونك الو لا كيسيون سي كوا عندكم في المانيوال ديتيرميني لي فالور دي ريزيستونس دي ريزيستور. Alors, le mot résistor, ça veut dire quoi? Ça veut dire conducteur ohmique. Donc, il y a des manuels qui s'appellent le mot. Donc, ça veut dire la même chose. Un résistor ou conducteur ohmique, c'est la même chose. Représenter ci-dessous en utilisant le code de 10 couleurs. إذا نبدأ على بركة الله le premier cas. Le premier cas, le premier chiffre, c'est le marron. Donc, il représente رقم 1. Le deuxième chiffre, c'est rouge. Donc, le الثاني غيكون هو 2. Et le troisième anneau, c'est le vert. Le vert, il est représenté par le chiffre 5. أشنو قلنا؟ الحلقة الثالثة كتمثل لنا عدد الأصفار، وبالتالي عدد الأصفار هنا هو 5. بالتالي فملي كنعطيوه لا فالور دو لا ريزيستونس، لاحظ معايا الرقم الأول ها هو نزلناه هنا، هو الرقم الأول. الرقم الثاني نزلناه هنا، وهنا الحلقة الثالثة نزلنا الرقم ديالها على شكل عدد أصفار. إذا مكتبناش 5، كتبنا 5 أصفار.
وعبرنا على هذه القيمة هذه بالأوم. دائما ملي كنستعملوا الحلقات الملونة ديما الوحدة المستعملة هي الأوم، الوحدة العملية. في حالة لما لاحظنا بحال هنا أن الرقم كبير يمكننا نصغره، وذلك بتكبير الوحدة. إذا مثلا هنا نقدروا نقسموا على 1000، وهذا نستعملوا الجدول، لأن 1 كيلو أوم كيساوي 1000 أوم، 1 كيلو أوم تيقال 1000 أوم. دونك يمكننا نتحول من الكيلو أوم للأوم بالقسمة على 1000. عفوا، من سي صا، من الكيلو أوم الأوم كنقسمو على 1000، ومن الأوم الكيلو أوم كنضربو في 1000. إذا هنا يمكننا نقسمو على 1000 ونحولو للكيلو أوم، تعطينا 1200 كيلو أوم. أو نقسمو على مليون وغتعطينا 1.2 ميجا أوم. أو بكل بساطة اللي عنده مشكل في القسمة والضرب يستعمل الجدول 1 ميجا أوم. لاحظوا العدد أصبح صغير لأن الوحدة كبرناها. وهنا يجب الانتباه كما أشرت في الدرس، يجب التمييز ما بين الميلي أوم والميجا أوم. ميلي هي من الأجزاء ديال الأوم، خصنا نكتبوها صغيرة ام مينيسكول، والميجا هي من المضاعفات ديال الأوم، إذا خصنا نكتبوها ماجيسكول. إذا خصنا ننتبهوا الكتابة ديال ميجا ميلي. ميجا ملتيبل مضاعف، وميلي من الأجزاء سيت ان سو ملتيبل. بون نشوفوا الدوزيام كا. عندنا بروميي شيفر سي روج، دونك رقم 2. الحلقة الثانية بلو رقم 6. الحلقة الثالثة مارون 1. وبالتالي القيمة ديال هذا الموصل الأومي غيكون على الشكل الثاني. نزلنا رقم 1، الرقم الأول هو 2، الرقم الثاني هو 6، والرقم الثالث يمثل عدد أصفار. هنا بشحال عندنا من 1، إذا سنكتب 0 1، وبالتالي القيمة غتكون هي 260 أوم. تخوازيام كا، عندنا لو بروميي شيفر سي جون، إذا رقم 4. دوزيام شيفر فيولي، إذا رقم 7. troisième chiffre هنا شنو غيكون؟ troisième anneau سي روج، دونك سا سغا نيميرو 2، إذا عدد الأصفار هو 2. وبالتالي القيمة إغ2 غتكون هي 4 موراها 7 موراها صفران. سنقرأ هذه القيمة 4700 أوم، 4700 أوم. وهذه كذلك يمكننا نحولها لأن رقم ماشي كبير بزاف، ولكن يمكننا نحولوه من الأوم إلى الأوم بالقسمة على 1000 وتعطينا 4.7 كيلو أوم، 4.7 كيلو أوم. نقدروا نستعملوا الجدول كذلك. Quatrième cas. Alors là, vous avez le marron. رقم 1. Le premier chiffre c'est 1. الحلقة الثانية c'est le noir. Deuxième chiffre c'est 0. الحلقة الثالثة c'est le rouge. إذا النمبر دو 0 سي 2. وبالتالي تعطينا القيمة R2 إتيكالا 1 وراءها 0 وراءها صفران، لكي تكون القيمة R4 إتيكالا 1000 أوم أو 1 كيلو أوم. le cinquième cas. Alors le cinquième cas إلا لاحظتوا معايا ملي درتو التمارين راه هي إعادة عودو. دونك هذا كنظن 100% خطأ مطبعي. شنو عودو هنايا؟ عودو الحالة الثالثة. أنا هنا شنو درت؟ غيرت هذه الحالة هذه ودخلت لكم واحد الحالة اللي كيخطئوا فيها تلامذ بزاف. نشوفوها. أنا خديت لورانج في الحلقة الحلقة الأولى. لورانج شنو الرقم ديالو؟ هو 3. الحلقة الثانية لو غري شنو الرقم ديالو؟ هو 8. وهنا فين خصكم تنتبهوا؟ الحلقة الثالثة سي لو نوار. ولو نوار شنو العدد ديالو؟ هو 0. إذا عدد الأصفار بشحال؟ هو لا 0، ما كاين حتى شي 0. لو نومبر دو 0 سي 0. وبالتالي فلاحظتوا معايا ملي كتبنا العدد شنو كتبنا؟ 3 8 وراه واش كاين شي 0؟ ما كاينش. علاش؟ لأن عدد الأصفار هو 0. إذا حذاري أن نكتب 0 هنا، باسكو إلا كتبنا 0 معناه أن عندنا هنا العدد 1. غيكون لو مارون. شوف هنا لو مارون 1، إذا كتبنا 0 1، ولكن هنا عندنا لو نوار لو نومبر دو 0 سي 0، دونك يا با 0. إذا كنتمنوا أنكم استفدتوا من هاد لابليكاسيون هذه،
وسنلتقي في الجزء الثاني من هذه الأنشطة بعد قليل.